رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين. هدى وبشرى للمؤمنين. هدى وبشرى للمؤمنين. هدى وبشرى للمؤمنين. هدى وبشرى للمؤمنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. وهم في الآخرة هم الأخسرون. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. من لدن حكيم عليم. من لدن حكيم عليم. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم. फिर से पढ़ें. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
بشهاب قبس لعلكم تصطلون بشهاب قبس لعلكم تصطلون فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين وسبحان الله رب العالمين يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم وألق عصاك وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا فلما رآها تهتز كأنها جان ولا كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم فإني غفور رحيم وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه في 9 آيات إلى فرعون وقومه في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم
كانوا قوما فاسقين إنهم كانوا قوما فاسقين فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين قالوا هذا سحر مبين قالوا هذا سحر مبين قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين فانظر كيف كان عاقبة المفسدين ولقد آتينا داود وسليمان علما ولقد آتينا داود وسليمان علما फिर से ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وورث سليمان داود وورث سليمان داود फिर से पढ़ें पेश को सही से पढ़ें وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء وأوتينا من كل شيء وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين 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 وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون फिर से मिनल जिन्नी वल इंसी जेर को सही से पढ़ें وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس
والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني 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 أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين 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 وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني Perseverance لأعذبنه لأعذبنه عذابا شديدا
بعيدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.